مش هرشح لك فيلم واحد، هرشح لك 3 افلام، واحد اكشن، واحد دراما، واحد فانتازي. فخليك معايا لحد الاخر، لان ال3 افلام اقل تقييم لفيلم فيهم هياخد معايا 7.5 من 10. مش هرشح لك اي فيلم وخلاص. اول فيلم معانا هو تاو باو، وده بطولة جاك جيلنهال وفورست I ويت. get it. Let's go! Only now you taken فيلم اكشن يستاهل 8.5 من 10. ليه؟ لان جاك جيلنهال هياخدك في حتة تانية خالص، وقصة الفيلم هتنقلك نقلة تانية خالص. Nonetheless, you have بطل ملاكمة، الدنيا بتتسحب من تحت رجله حرفيا، لدرجة إن مراته بتموت والحكومة بتسحب بنته لأنه غير مؤهل بتربيتها. وبتدور القصة في إنه بيحاول يرجع كل ده من أول وجديد. بالنسبة لي زي ما قلت لك، ده هياخد 8.5 من 10. هتحس بإثارة وحماس وأكشن وحزن في نفس الوقت، وجاك جيلنهال قادر فعلا ينقل لك كل ده وأنت بتتفرج عليه في الشاشة. تاني فيلم معانا بطولة ليام نيسون، ابسولوشن. فيلم انا معرفش، هو غريب قوي، هو انتاج 2024. من اغرب الحاجات اللي في الفيلم ان انت ممكن تحس بملل وانت بتتفرج عليه، بس برضه عايز تكمل تشوف الراجل العجوز اللي قضى حياته كلها غلط في قتل وسرقة دعارة، انه عاوز يصلح كل ده من تاني ويعرف عياله هم فين، لدرجة اصلا هو مش عارف ان ليه ابن مات من سنتين وبنته هي اللي بتقول له. فقصة درامية جامدة جدا. ليام نيسون تحس انه ابدع فعلا، الراجل العجوز الخبرة، في انه ينقل لك المشهد بطريقة مبسطة بدون كلام كتير. انا حبيت الفيلم فحبيت ارشحه لك، ولو هياخد معاه تقييم فهديله 8 من 10. تالت فيلم هو فانتازيا، بطولة ذا روك وكريس ايفانز، ريد 1، 2024 برضه، بيتكلم عن الكريسماس، خطاب سانتا كلوز وهم عايزين يرجعوه. كوميديا جميلة من كريس ايفانز وذا روك. لو انت بتحس ان الحاجات دي حرام قوي فانت ما تتفرجش عليه. لو انت بتتفرج على الحاجات دي كفانتازيا وتسلي وقتك، عيش يا معلم. الفيلم فيه كوميديا وفيه حزن وفيه نقلة القصة كويسة. لو هديله تقييم فهديله 7 من 10، عشان بس ذا روك انا ما بحبوش، ولكن بحب كريس ايفانز. فيلم حلو فيه كوميديا وفيه دراما وفيه قصة لذيذة زي ما قلت لك، هتعجبك. ولو الفيديو ده عجبك برضه فادينا لايك ولنا رأيك. من أحلى الفيديوهات اللي بحب أقدمها للناس هو فيديو ترشيح الأفلام. فما تبخلش على زي أنا ما ببخلش عليك، وأشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.